ومرحبا بكم متابعي شين LVA أكاديمي في فيديو جديدة. كيف ما العادة قبل ما نبداو وما تنسيوش تمشيو تعملوا سابوني على شين يوتيوب متاعنا باش هكاكا ديما يوصلكم جديدنا. نجموا زيدا تزورونا على البلاتفورم متاعنا www.lva-6academy.com وين باش تلقاو des résumés de cours, des séries avec correction, des vidéos explicatives pour différents niveaux من السيتيم حتى للبكالوريا et pour plusieurs matières تلقاو maths, physique, sciences, français, anglais, arabe et زدناكم زيدا السيونس الانفورماتيك والتكنيك. دونك اليوم باش نخدموا مع بعضنا المره هذه quelques exercices d'application sur la معناتها الكور نتاع لا كارت توبوغرافيك على خاطر الكور نتاعو نورمالمون تلقاه متوفر على صفحه اليوتيوب الفيا اكاديمي. بيان سور تنجموا تدخلوا لي فيديو ou bien البلاي ليست تلقاوها في الدوزيام اني. داكوغ دونك اول حاجه قبل ما نمشيو لاول اكزرسيس باش نحكي لكم قبل ما نوصلوا للشيل والكل باش نحكي لكم واش معناتها بريفمون لا كارت توبوغرافيك. بي هي en fait c'est la représentation plane à une échelle déterminée تاع une partie de la surface de la terre. D'accord, donc le relief هيك se représente par des courbes de niveau. Attends, نفسر لكم من بعد شنو ما هاللي courbes de niveau. d'accord, ونحكيو عليهم اكثر. بي عطيتكم لهني ان تابلو. التابلو هذه شنو اللي فيه اشاك فوا مره عطيتكم لا ديستانس اللي اون نوار. داكوغ معناتها نورمالمون اللي هوني اون روج هذه وهذه وهذه يكونوا مش موجودين. جوست انا هوني باش نفسر لكم كيفاش خدمناهم. عطيتكم ان تابلو فيه لا ديستانس سور لا كارت بيان سور بوتي دي خاطر هي دي صغيره ديستانس صغيره تتحسب en سنتيمتر. Mais le colonne finit la distance réelle, elle est grande D, ou bien sûr en kilomètres. Ou bien sûr, là, nous نتحصلوا على l'échelle. فسرلكم tout d'abord, qu'est-ce qu'une échelle? L'échelle هو le rapport ما بين distance sur la carte, le petit d, et la distance réelle sur la surface. On note échelle هو grand 2 هيك égale la longueur معناتها petit d هي la longueur mesurée معناتها على الكارت divisée par la longueur mesurée sur le terrain. أول وحدة أول كولون شنو اللي عنا لهنا؟ عنا لا ديستانس سور لا كارت وعطانا بوتي دي وعطانا زيدا الجراند دي. فاسي سي اون ابليكاسيون نوميريك لهنا بويسك ليشيل هو بوتي دي على جراند دي معناتها ديستانس صغيره على كبيره. دونك لهنا وبيان سور بوتي دي والجراند دي نحاولوا احنا لهنا جراند دي باش نتحصلوا على ليشيل نتاعنا en سنتيمتر. داكوغ mais donc لهنا 1 divisé par 0,5 باش نتحصلوا على 1 sur 50,000 cm. pour la deuxième colonne لهنا شنو اللي عطاني la distance معناتها réelle اللي هي 2 كيلومتر وعطاني l'échelle. ce qui manque هو la distance sur la carte. بي كيفاش نحسبها لهنا؟ دونك مادام عندي انا نفس القاعده هذيا داكور جوست لهنا الريغل دو 3. دونك بوتي دي هي لو غراند دي ديستانس ريال فوا ملتيبليي بالليشيل معناتها باش تجيني اون فيت كي نحولها 10 سنتيمتر. بي فينالمون شنو اللي عنا المره هذه نحيت لا ديستانس ريال جوست انتوما باش طلعوها لي كيفاش نعملو كيف نفس الفورمول جوست الريغل دو 3 معناتها غراند دي هي بوتي دي ديفيزي بار ليشيل باش نتحصلوا على 0.25 كيلومتر. بيان سور احنا لهنا شو كي تحصلنا عليها en سنتيمتر حولناه للكيلومتر باش تبدا معناتها لا ديستانس واضحه. باسون تويك على الاكزرسيس 3. بي لهنا عطيتكم اكستري معناتها suivant d'une carte topographique à échelle. بعطيتكم l'échelle لهنا واضح 1 divisé par 50,000. أول حاجة قلت أعطيوني الليجوند متاع الاكستري. يلزمنا ساعة كي نشوفوا قدامنا une carte topographique نفهموا بالكتاب الكدا معناتها من شنو تتكون. داكوغ بي أول حاجة البوتيتان اللي مصور معناتها بالتري غرا. بي كي يبدا تري غرا
والالتيتود انديكي معناتها دونون لو سونس دو لا بونت هو لهنا لي او باش نفسر لكم علاش. باهي البوتي دو اللي مصورين بالتري فان هما لي كورب نورمال. اي فينالمون عنا لو بوين كوتي. لهنا باش نرجع بيكم الحاجه نفسرها لكم. انا لهنا شنو اللي قال لي ريكتيفي ليكريتور معناتها صلح لي هيك ليكريتور زعما صحيحه والا غلطه ليكريتور المكتوبين لي شيفر على لي كورب دو نيفو. بي ان فيت انا لهنا من الاول قلت لكم تو نفسر لكم الكورب دو نيفو. اش معناتها كورب دو نيفو؟ هي لانترسيكسيون معناتها نتاع البلان اوريزونتال اكويديستون مع السورفاس توبوغرافيك. هيك اش معناتها الكورب دو نيفو. ان فيت لهنا شنو اللي قال لي اسكو صحاح والا غلطين لي شيفر المكتوبين؟ سي فو. علاش؟ خاطر لي شيفر هيك نتاع لي كورب دو نيفو كيفاش لازمهم يكونوا نورمالمون يتكتبوا معناتها يبداو معناتها سوا ديريجي فيغ لو با دو لا بونت. او كالهنا عطيتكم ان اكزامبل هذيا راهو اكزامبل حبيت نفسر لكم كيفاش يتكتبوا معناتها لي شيفر دي كورب دو نيفو. داكوغ بي كي يقول لي توا طلع لي ليكويديستانس في الكيستيون 3. بي ليكويديستانس علاش حطيت لكم اللي هي 10 جو تكسبليك. بي هنا عندنا 350 يا اما باش تكون 5 يا اما 10 يا اما 20 هكا ولا ليه. بي دونك احنا لهنا شنو اللي عندنا 350 وهذه 400 دونك ليكويديستانس هي هذه سي 10 سنتيمتر. داكوغ بي في الفان شنو اللي عندنا قالك ساشون انه راهو عطيتك الديستانس هنا عطاني الديستانس ا بي هذه معناتها شغل لا كارت 3 سنتيمتر وانت عندك ليشيل من الاول عطاهولك قالك 1 sur 50,000. لهنا دونك هو باش يعمل ابليكاسيون نوميريك الغراندي بيسك احنا عندنا الاو وعندنا البوتي دي باش يطبق القاعده. دونك باش نتحصلوا على 1,5 متر. داكوغ passons maintenant l'exercice 3. لهنا tout simplement قال لي اول كيستيون identifier et sommer sur la carte. B. لهنا نحب نقولكم حاجة اللي sommet indiqué par un point côté accompagné d'un chiffre, d'accord, par rapport bien sûr le niveau de la mer. اوكي نتعديو تويكا باش نفسر لكم ليكويديستانس لان يقلك اعطيني اون ديريج معناتها الديفينيسيون تاعها واعطيني اوسي بيان الفالور. اول حاجه باش نحكي لكم عليها شويه ليكويديستانس راهي هي ديفيرونس دالتيتود ما بين دو كورب دو نيفو سكسيسيف راهو يبداو ديما ورا بعض. وشفتها ليكويديستانس معناتها راهو تقعد الي لا ميم pour toute la carte. Donc l'équidistance est donnée bien sûr dans la légende de la carte. Donc لهنا كيما نشوفوا في l'exercice نتاعنا دونك كيما فسرت لكم نورمالمون باش تكون يا اما 5 متر او بيان 10 متر او بيان 20 متر. يا احنا نثبتوا في الشيما نتاعنا je m'excuse donc نثبتوا في الشيما نتاعنا l'équidistance ما تنجم تكون كان 10 متر على خاطر هي compatible مع l'altitude des points côtés. d'accord بي تويكا نتعداو باش نفسر لكم الكيستيون 3. شنو اللي قال لي ديليميتي على الكارت ان ايكارتمون. شنو يقصد بحكايه هاليكارتمون او باش نفسر لكم تويكا. فوالا شفتوا على ليكارتمون هذه حاجه من حاجات هذه ايكارتمون او كوين البوين روج. بي باغ لا سويت قال لي اعمل لي بروفيل توبوغرافيك نتاع البورسيون هذه نتاع الشيما هذا يعمل لي بروفيل توبوغرافيك. بي هالبروفيل توبوغرافيك كيفاش يتعمل؟ بي اول حاجه باش تعمل اون كوب الى بروفيل توبوغرافيك لازمك اول حاجه تصور معناتها اللينيا هيكا واللينيا هذا بيان سور تكون بيان سور ماضبين على بابي مليمتري باش يكونوا لي زاكس واضحين وتنجم انت كي تعمل من بعديك على بروجيكسيون تكون بروجيكسيون تاعك صحيحه 100%. تو دابور معناتها باش تعمل البوردور دو لا فوي معناتها بابي مليمتري لو لون دو تري دو كو
بعديكا باش تنوتي لي بوين دو ديبار الA والB هذوما هما شفتوهم الA والB. أول حاجة أنت معناتها باش تعمل البروجيكسيون نتاعها. ثاني حاجة باش تعمل البروجيكسيون معناتها نتاع لي زالتيتود سور فوتر كروكي. بيان سور لهنا باش تبدا تعمل البروجيكسيون بتيت بتي فوالا نعرفش كي نشوفوا فيها بتيت بتي نتاع لي كورب يبداو واضحين نتاعكم تك تك معناتها سي تري فاسيل افير. فينالمون لهنا انت هيك لي بوين اللي تحصلت عليهم باش تمشي tu vas le raccorder معناتها لي بوين entre eux en fait في الاخر باش تتحصل على le profil topographique. Bon, j'espère إن شاء الله تكونوا فهمتوا لي quelques exercices d'application هذوما اللي باش نبداو نفهموا بهم الكور متاعنا. نلتقي إن شاء الله في فيديو قادم مع LVA Academy.